الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في هذه السلسلة ديال أولمبياد الرياضيات. إذا كنت قد وضعت بعض الأسئلة تهم ثالثة إعدادي، أسئلة ديال أولمبياد الرياضيات. بالنسبة لأولمبياد الرياضيات كيشاركوا فيها التلاميذ اللي المهم كيكون عندهم نقاط جيدة في مادة الرياضيات، ويتم اختيارهم حسب المعايير اللي كتكون في واحد المذكرة. كيكونوا التلاميذ اللي حاصلين على نقاط جيدة في الفرض الأول، وبالخصوص كيكونوا مشاركين. مثلا كاينين دورات، يعني كاين الأولى إعدادي والثانية إعدادي، هادوك اللي نجحوا كيعاودوا يترشحوا في الثالثه اعدادي، وكاين جدع مشترك ولاباك والباك. والمهم اذا كاينين مراحل اللي ممكن يكون شي شريط اخر اللي غادي نوضحوا فيه هذه المسائل. اذا بالنسبه لهذا السؤال، سؤال واحد غادي نجاوبوا عليه لكي يتمكن التلاميذ من توصل الى الاجوبه ديال بعض هذه الاسئله. غادي نعطوا شي اشارات ان شاء الله تستفدوا منها. بالنسبه للسؤال ها هو امامكم كتشوفوا فيه. اولا قبل ما نقراها انا ولا قبل ما نعطيكم اشارات للجواب ديالو، فتمعنوا فيه مزيان وشوفوا اش فهمتوا منه، شنو هما الافكار اللي جاوكم في عقلكم باش تجاوبوا على هذا السؤال. واش ما بان لكم كاع فيه والو غير كتشوفوا فيه وصافي؟ المهم ممكن تخوضوا واحد دقيقه ولا جوج دقائق وانت كتشوف غير في السؤال مونطري كو، بين ان. الوغ اش كيبان لك هذوك اللي غاصين؟ المهم واش طاحت لك شي فكره ام لا؟ اذا قبل ما نبدا انا دابا في قراءه السؤال وفي اعطاء بعض لي تكنيك، بعض التقنيات باش نجاوبوا على هذا السؤال، يمكنك ان توقف الشريط وتبدا تجاوب، تكتب هذا في شي ورقه وتمشي تجاوب عليه حتى الى المهم واحد الساعه ولا ساعتين، ولا على حسب واش توصلت للجواب ام لا. ومن بعد ممكن ترجع للشريط وتشوف الجواب. اذا على بركه الله غادي نبداو في السؤال ونبداو نجاوبوا على السؤال. montrer que racine carrée de 1 plus racine carrée de 1 moins x plus racine carrée de 1 moins racine carrée de 1 moins x est égal racine carrée de 2 plus 2 racine carrée de x. إذن القراءة الأولى هو أننا عندنا عدد كيساوي عدد، بغينا نبينوا أن واحد العدد كيساوي واحد العدد، هذه هي الأولى. القراءة الثانية أننا بصدد واحد السؤال في الدرس الجذور المربعة لي غاسين كاري، يعني هذا السؤال كاين في الدرس ديال لي غاسين كاري. إذا هاني دابا حطيت السؤال في واحد المجال اللي أنا دابا عارف الدرس فاش كاين السؤال. إذا كيبقى خصني نكون عارف تو لي ريغل ديال لي غاسين كاري من لا ديفينيسيون جيسكا لا فان، يعني لا ديفينيسيون ديال الغاسين كاري و لي ريغل لي بروبريتي اكسيتيرا. هذه الاولى. ثانيا منين غادي نبدا وكيفاش غادي نبدا؟ اذا انا كنعرف واحد الحاجه في لي غاسين كاري، هو ان في لا ديفينيسيون racine carrée de a au carré est égal à. Alors ça c'est par définition si a positif, si a supérieur ou égal à 0. إلا كانت a موجبة فالracine carrée de a au carré est égal à.
هذه تعرفتوا عليها في الدرس ديال لي غاسين كاري. اذا هذه الاولى. اذا باش نجاوب على هذا السؤال ونسهل عليا راسي لا ريداكسيون التحرير ديال الجواب، غادي نعطي لهذا العدد اللي كاين هنا هذا كامله، غادي نعطيه واحد ا نسميه ا ولا نسميه اكس ولا ايغريك، انا المهم غنسميه واحد الحرف، وهذا الشيء اللي كاين هنا حتى هو غادي نسميه حرف اخر، ممكن نسميه بي ولا الا سميت هذا اكس نسمي هذا ايغريك، المهم هادو غير اسماء فقط. اذا هذه المرحله الثانيه. اذا دابا غادي ندوزو لطريقه الجواب. طريقه الجواب غادي بما ان هذه هي ا غادي نوضعوا بي هي غاسين كاري دو 2 بلس 2 غاسين كاري دو اكس. اذا قلت لكم كو خصنا نعرفوا اولا لا ديفينيسيون ديال لا غاسين كاري، يعني التعريف ديال غاسين كاري دو ا او كاري تيغال كومبيان تيغال ا. واحد الحاجه اخرى مهمه جدا خص تكون عارفه هنا هو المتطابقات الهامه لي زيدونتيتي روماركابل نيميرو 1 2 3 خصك تكون عارفهم مزيان. الوغ هنا غادي باش نبينوا ان ا ايتيغال بي غادي نشوف واحد لا غولاسيون. الا كانت ا ايتيغال بي، الا كانت ا ايتيغال بي اش معنت هذا؟ معناتو ان راه حتى ا او كاري كتساوي بي او كاري. الوغ الا كانت ا ايتيغال بي signifie que ou bien équivalent que a au carré est égal b au carré. اذا هنا اش غادي ندير؟ غادي نحسب انا a au carré و b au carré. الا لقيت a au carré est égal b au carré راه صافي لقيت الجواب ديال السؤال. اذا غادي نبدا بواحد الرابيل a plus b au carré est égal a au carré plus 2ab plus b carré لان غادي نحتاجوها. ولا ديفينيسيون راه قلت لكم قلنا في الاول غاسين كاري دو اكس او كاري تيغال اكس كيلكو سوا اكس بوزيتيف، يعني كيف ما بغى يكون اكس سوبيريور او ايغال ا زيرو. الا كان صغر من صفر راه ما يمكنش، اذا هادشي ما غندخلوش في التفاصيل ديالو. اذا غادي نحسب دابا ا او كاري وغنحسب بي او كاري. اذا ا او كاري، اذا غادي نرفع هادشي كلشي او كاري وغادي نطبق ليدونتيتي روماركابل، يعني هذا هو بوتي ا وهذا هو بوتي بي، هادشي كامل. اذا هذا كامل هو ا وهذا كامل هو بي. اذا غادي ندير لي او كاري، غادي تمشي او كاري مع داك الجذر مربع الكبير وغتبقى لي واحد زائد غاسين كاري ا موان اكس، و غادي ندير 2 فوا هاد ا فوا بي و بلس لا غاسين كاري دو 1 موان غاسين كاري دو 1 موان اكس او كاري، وغتبقى ليا 1 موان غاسين كاري دو 1 موان اكس. الوغ هادشي اللي غادي يخرج ليا. اذا ها هو مكتوب قدامكم. من بعد راه غادي نكتب مباشره. اذا هنا اش غادي يكون عندي شي حاجه اللي ممكن نختزل بها، غادي نختزل ب ناقص جذر مربع واحد ناقص اكس وواحد وجذر مربع واحد ناقص اكس. اذا صفر، واحد زائد واحد جوج. اذا غادي تبقى ليا 2 زائد 2 غاسين كاري دو 1 او كاري موان غاسين كاري دو 1 موان اكس. علاش؟ لان هادي ايدونتيتي روماركابل نيميرو 3 متطابقه هامه رقم 3. واحد زائد غاسين كاري، هنا طبقتاش، هنا طبقت غاسين كاري دو ا فوا غاسين كاري دو بي. حنا كنت قلت لكم خصك تكون عارف لي ريغل ولا لي بروبريتي ديال لي غاسين كاري. اش كتساوي هذه كتساوي غاسين كاري دو ا فوا بي. الوغ الا هذه كتساوي هذه راه هي اللي طبقنا هنا. ابخي حصلنا على ايدونتيتي روماركابل نيميرو 3 وعارفين ليدونتيتي روماركابل نيميرو 3 اش كتساوي. اذا ممكن نكتبها لكم هنايا باش الوغ ا موان ولا بلس بي فاكتور a plus
plus B est égal à A carré moins B au carré. Alors est égal à A au carré moins B au carré. Alors غادي نطبقوها غادي تلقاو داكشي اللي مكتوب هنا A au carré moins racine carrée de A moins X au carré. Alors après غادي نحسبوا. Alors A au carré moins هادي c'est un identité. Alors non directement c'est 1 moins X ولكن هنا خص الأقواس ضروري نردوا البال للأقواس. إذا ملي غادي نديرو moins 1 moins fois moins c'est plus X. Alors 1 moins 1 c'est 0 غادي نختزلو هاد 1 مع moins 1 غتبقى لينا racine carrée de X. إذا هي 2 plus 2 racine carrée de X. Alors regardez bien ici. Alors هادي 2 racine carrée de 2x هي هادي. Alors maintenant إلا حسبنا b au carré اش غادي تعطينا؟ إلا حسبنا b au carré غادي تعطينا لو ميم هي a au carré. إذا غادي نمشيو مباشرة غادي نحسبوا b au carré. Alors b au carré هي 2 plus 2x. Alors اش وصلنا دابا؟ وصلنا que a est égal b. Alors هاد الكتابة هي هاد الكتابة وبالتالي حصلنا على a au carré est égal b au carré. Alors إلا كانت a au carré est égal b au carré c'est-à-dire que a est égal b. Alors par suite حنا جاوبنا على la question. Alors باش اللي بغا يصور الجواب مقاد غادي نمسح هاد الشيء اللي مكتوب هنا. ابخي راه الشرح راه مفهوم وراكم انتبهتوا مزيان الى الشرح. اذا نكون قد اجبنا عن السؤال اللي طرحناه في هذا الشريط. نتمنى انكم استفدتوا من هذا الشرح والى اللقاء والى سؤال آخر إن شاء الله. لا تنسونا من الدعاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.